السلام عليكم، اهلا وسهلا في قناة كنزه Cuisine. اليوم راح ندير معاكم كاطو يجي خفيف ظريف وبزاف ساهل وبمكونات راني متاكدة عندكم كامل في المنازل، بشميه مكونات اقتصاديين وانتي درتي حلوة سهلة بلا طابع ما تشدلكش كامل يد، والاهم تجي تذوب ذوبان بزاف بزاف بنينه. تقولشي راكي دايرة petit four ولا كي دايرة حاجة بزاف هايلة. المهم حلوة جافة حتعجبكم بالبزاف. هنا بسم الله واش نجيبو في ال récipient تاعنا. هنا درت نص كاس تاع sucre glace، تقدروا تضاعفوا المقادير، انا درت كمية صغيرة mais نتوما تقدروا تضاعفوا المقادير. هنا درت سكر ناعم نص كاس، الكاس تاعي يرفد 220 ملي. هنا درت ال zeste تاع القارص، كيما تقدروا ديروا ما ديروش بصح يعطيكم ذوق بنين. هنا درت نص كاس تاع الزيت، درت حبه بيض، الحبة بيض تكون بدرجة حرارة المطبخ، درت رشه الملح ونديروا la vanille. هنا la vanille والمبشور تاع القارص تقدروا ديروا واحد فيهم، انا درتهم للزوج. نبداو نخلطوا مليح هكا مليح باش ما يخرجناش الزيت. وهنا باش نزيدو نضيفو، هنا نضيفو زوج مغارف كبار bombés معمرين مليح تاع la maïzena نشا، ونزيدو نخلطو. هاكو تشوفو خفيف ظريف، شوية زيت شوية بيض شوية سكر، واش عندك في الدار وانتي درتي الحلوة تاعك ما تشتش اليد، تفرحي العيلة تاعك وزيدي كلش بلا طابع. هنا شوفوا البنات بعد ما خلطناها مليح نجيبو نديرو الفارينه. الفارينه كما نقول لكم دائما تضيفوا بالتدريج. انا درت الكاس الاول تاع الفارينه درتو دفعه واحدة، وزدت نص paquet ما يعادل 5 غرام تاع خميره الكاطو، ونبداو نجمعوا الخليط تاعنا كما نقول لكم دائما بلا ما تعجنوه، نطموا الخليط تاعنا غير بالاصابع فقط. ومن بعد نزيدو الكاس الثاني نبداو نضيفو فيه بالتدريج. شوفوا الكاس الثاني واش قعد لي منه ربع، كاس ثاني قعد لي منه ربع. هنا نجيبو la pâte تاعنا نوزنوها، انا هنا وزنتها 20 غرام، درت الحبة كبيرة، ونديروها بالفرشيطه هكا كما كتشوفوا. حلوة الفرشيطه ساهله خفيف ظريف كما قلت لكم، مكونات اقتصاديين، نتوما ما عليكم غير تضاعفوا المقادير. انا هنا درت هنا 20 كما كتشوفوا كبيرة، كما تقدروا ديروها 10 كما تقدروا ديروها 15، لاخاطش حنلصقوا حبه مع خوتها، وندخلوها طيب في ال four على 160 درجه، تاخذ la couleur bien dorée من تحت ومن فوق تنشف فقط، ونلموها بالمعجون حبه مع خوتها، ونديروا لها نص تاعها بالشوكولا. وشوفوا الشكل تاعها جات تشبه ال petit four، وهي حلوة بالفرشيطه ما فيهاش طابع ما فيهاش تكلفة الاهم، وتجي دوب دوبان. دوك تشوفوا نقسمها لكم كيفاه تجي مهويه، تجي ما شاء الله داخل، تجي بزاف بنينه. اللي يحبوا الحلويات دوك اللي يجوا كيف نقول لكم طريين ماشي مرملين، حتعجبهم بزاف هاد الحلوة، حتجي بزاف بنينه وخفيفة خفيفة خفيفة ما عندي ما نقول لكم، كحتجربوها حتعجبكم بالبزاف. شوفوا هنا كي نقسمها لكم شوفوا القوام تاعها كيفاه تجي لداخل، شوفوا كيفاه تجي ما شاء الله بزاف بنينه. هذا ما يوالم مع قهوة حليب. مع السلامة.